السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير ويوصلكم هذا الفيديو على اتم خير وصحة وعافيه ومبارك وعشركم. الله يدخل علينا هذا الشهر المبارك بالخير وبالسلامه وبالصحه، والله يخلي لينا معز علينا من الوالدين، من الاولاد، من الحباب. اليوم غندير لكم روتين ديال، شوف جمعت لكم كلشي داكشي اللي كنستعمل، شي حاجة ما بقاتش عندي dommage. المهم اشنو روتين البشرة، شي حاجة جديدة، شي حاجة قديمة، شي حاجة نقدر نقول لكم راه فنه، يعني ça vaut le coup ان الواحد يشريها، شي حاجة نقدر نقول لكم لا. نبداو étape par étape. اول حاجة نبداو ب nettoyant، gel nettoyant. غنقول لكم كاين هذا Effaclar، غادا تسالى ليا، كان عندي الكبير ديالو، هذا top، هذا مازال غنشريه، mais جربت هذا ديال اكسيون وجربت واحد راه صيفطو لختي ما بقاش عندي، ولكن جربته واحد تقريبا غا واحد 3 fois 4 fois، هو بحال هذا صراحة زوين. هذا جربته ديال اكسيون، ما دار لي حبوب، ما دار لي حتى شي حاجة، كي nettoyer مزيان، خفيف بحال هذا. حتى ديال ليدل حتى هو داير بحال هذا خفيف، mais هذا top، هذا غزال، هذا هادو زوينين. نجيو les crèmes، كاين هذا. نجيو بالنسبة les crèmes صراحة dommage حيت كان عندي mais صيفطو، نقدر نديرو لكم فوتو على جنب غيكون هو اصلا معروف. كاين Effaclar، ال Effaclar Duo Plus، mais داير بحال هذا، هذا Cicaplast gel B5، هذا top صراحة غزال، باقي فيه شوية. هذا بالنسبة للكريم في الصباح قبل ما تنعسي زوين top، جربته. هذا هو الثاني صراحة زوين وخفيف على البشرة، وكتحسي به بغنه ودغيا كيشرب البشرة. كاينه هذا بحالو، mais هذا شوفوا هذا الكحل هذا فيه SPF 50 يعني ديال الشمس بحالو، غير انا المشكلة بحال دابا انا هذا ما نعاودش نشريه. علاش؟ هذا invisible ما كيبانش، mais هذا بيض، ها هو راه تقريبا راه تسالى بيض، ومن كديري على البشرة كيبان. المهم هو ك base، c'est pas ك base de maquillage، mais مثلا فحال واحد معروض ولا شي حاجة وتعاودي ديري فوقو fond de teint ولا هذا، oui، mais انا ما كيعجبنيش نبان مصبغه. هو كتشربوا البشرة، ويلي شوف عمرت هنا، وكتشربوا البشرة، ولكن صراحة زوين زوين، ولكن انا ما نعاودش. بالنسبة لي انا ما عجبنيش. هذا زوين بلا SPF خطير اصلا، la marque ديال La Roche-Posay شي حاجة les top. بالنسبة ل Effaclar اللي غندير لكم التصويره ديالتها، هذيك الصراحة عن تجربه الا لقيتوها بالنسبة للناس اللي فيهم الحبوب top. يعني انايا كان في 2000 تقريبا 13 13 12 بحال هكاك، ومازال في المغرب ماشي حتى هنايا، كنت كناض ليا الحبوب هكا مفكع. انا من طبعي بشرتي زعما ما فيهاش الحبوب، مفكع هنايا في الجناب، هنايا كما نقولوا حنا بإكوزان، هنايا في الوجنتين، هنا في اش نقولوا لهم، المهم هنايا في الوجنتين ناض الحبوب مفكع. وكنت مشيت عند ال dermato تما، طبيب ديال الجلد، وكنخرج ليا Effaclar، غنوري لكم تصويرتها. Effaclar الصراحة في السيمانة الاولى الحبوب بدا كيمشي، وحتى فاش ولدت، حيت جلست في l'hôpital 3 mois، كنت بحكم انني بنتي تزادت بكري وجلست معها 3 mois في l'hôpital، يعني مع stress ومع كلشي ومع عرفتوا الماكلة ديال السبيطار، والمهم ناض ليا الحبوب. يعني فاش جيت للدار لقيت الحبوب فيا، الصراحة هي اللي عتقاتني من السيمانة الاولى. يعني البنات اللي فيهم الحبوب، ماشي الحبوب ديال l'acné داك اللي كيكون غارق وتيكون هكا، لا، ولكن بحال مثلا جاك الحبوب مرة ولا الصراحة اللي اول مرة كيجيوها يعني دوك الحبيبات الصغار ولا سميتو، بحال دابا انايا ديالتي صيفطها لاختي حيت قالت لي عندها جوج حبيبات صغيورين، قلت لها هذه غادي ينفعك top top top. هذه مهم، هذه crème de jour و crème de nuit مشات ما عنديش، نسيت لحت l'emballage ديالها. الصراحة. زوينة كندير هذه بصراحة زوينه، ما نقدرش نقول لكم خايبه، كترطب، كدير خدمتها. وكانت عندي هذه راه تسالات دابا، هذه ال même marque، هذه لا هذه ديال لوريال، راه تسالات صراحة، هي زوينة، لا ديال الليل لا ديال النهار، كترطب كتحسي بها. هذه ديال النهار crème de jour راه تسالات وريحتها زوينة، واخا انا ما عنديش، ما كيعجبونيش. علاش كيعجبني هادو ديال La Roche-Posay؟ ما فيهمش الريحة، هذه فيها ريحتها الصراحة زوينة، mais انا ما كيعجبونيش الروايح les crèmes اللي فيهم الروايح كيديرونجيوني. هاد زويونين الصراحة، كيرطبوا، كتحسي بهم كيرطبوا. لا هي لا نوريكم وحدين اخرين كانوا عندي. نوريكم قلت لكم هذه كانت ديال لوريال، حتى هي تسالات صراحة، حتى هي زوينة. كنت مجربه هذه ديال Yves Rocher، صراحة زوينة، هذه ديال الليل وديال النهار. Riche crème grand soin régénérant، صراحة زوينة، ما نقدرش نقول لك بحالها تقريبا، يعني ما ماشي نقولوا ما دارش شي effet شي حاجة واو، ولكن كترطب، كتحسي بان بشرتك رطبه. وحتى هذه حتى هي ديال Yves Rocher، حتى هي زوينة الصراحة، ماشي نقول لكم كدير شي حاجة، كترطب فقط، يعني اللي فيها الطبايع وكذا راه ما تحيدش الطبايع، ولكن هادشي غير مرطبات، هادو مرطبات. هادي كتحسي بها مع المتابعة كتنقي لك البشرة. هادي soin accélérateur de réparation épidermique، يعني شوف هادي كتنقي، هادي oui، هادي نقول لكم la gamme ديال هادي ديال Effaclar مثلا، تبعي بحال مثلا فاش كان عندي انا الحبوب والطبيب اش كنخرج ليا، كنقول لكم انا فاش مازال كنت في المغرب، يعني ماشي جيت هنايا وكذا، كنخرج ليا هادي الكبيرة Effaclar، هادي كنغسل وجهي في الصباح، كندير Effaclar، داك Effaclar Duo Plus في الصباح، وبالليل كنغسل تاني بهادي، كنغسل مزيان يعني واحد الدقيقة وانا كنماصي ونغسل وجهي مزيان مزيان مزيان. من كنغسل بها كنشف، يعني كن tapoter comme ça بالفوطه، ماشي هكا، ماشي غا كن tapoter على الجلدة ديالي، surtout اللي بشرتو حساسة بزاف، كن tapoter هكا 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 بزاف. ومن بعد كنخرج ليا واحد، الا كنتم مهتمين غنقول لكم الروتين اللي كنخرج ليا الطبيب باش الفيديو ما يجيش كثير. دابا كنشوف 7 ديال الدقائق، يمكن الفيديو نديرو على 2 المرات. المهم هادو بالنسبة les crèmes اللي يعني كمرطبين، هادي top، هادي غتسالي لي نعاود نشريها، هادي ما نشريهاش صراحة، بيضة بزاف ما كايناش. هادي ديال اكسيون نقدر نشريها صراحة زوينة، فيها حبيبات رقيقين، تسالات ليا، شوفوها ما خليت فيها حتى شي حاجة، ها شوفي كي دايرة، فيها حبيبات رقاق بحال تقولي السكر، وتا ديال حتى ديال سميتها ديال عود بالله مش التراجيم ديال ليدل، حتى هي زرقاء، وإلا مشيت شي خطره ليدل غنصورها لكم، حتى هي زوينة صراحة رطبه. هذيك ديال ليدل هذه مازال فيها حبيبات، اما ديال ليدل دايرة بحال هذه رطيطبه على الجلدة. فين نمشيو مازال كاين ثاني ديال تحت العينين. تحت العينين كنت جربت بزاف، ولكن ما نقدرش نقول لكم دارت لي شي حاجة rien du tout. كانت جربت واحد la marque نيت ديال Yves Rocher، ما دارت لي والو. وهذه راه الثانية، شوف ديال la marque سيان ديال ليدل، هذه راه تسالات ليا، هي شريت الثانية. كترطب فقط، ما نقدرش نقول لكم كدير شي حاجة، فقط كترطب. نشوف واش شي حاجة اخرى. المهم هادو بالنسبة بالنسبة l'écran solaire كندير هذا تسالى ليا، ها هو راه دابا مابقاش عندي، خصني نشري. كاك على الساليت هادي حيت ما كنتش كنستعملها، ولكن بنت سالت ليا هادي، اختي ساليت هادي، وعاد نشوف اش غادي نشري، واش نبقى ما نظنش غناخذ Uriage، غنشوف شي حاجة اخرى. ها اشنو مازال كنت خديت هادي من اكسيون ديال تحت العينين zéro، اشوف عامرة غنلوحها ولا je sais ولا نبقى ديرها ماشي مشكل، mais ما كدير حتى شي حاجة. اهم حاجة من كنغسلو بالجيل ديالنا كما بغى يكون هذا الجيل، انا زمان كنت كندير صابونه الحجرة صراحه، واخا كينشف ولكن والله حتى كتحسي به كينقي. كنت كندير الماء ديال الورد، ها هو راه تسالى ليا، شوفوا شحال بقى فيه الماء ديال الورد. هادو كنت فيما كتصيفط ليا الوالدة كتصيفط ليا باكية كيكون فيها 6 7 8، هي راه تقريبا تسالات ليا. مشيت للنوز ولقيت هذا eau tonifiante. المهم جربته ما بيش ça va، ولكن ما حسن من الماء ديال الورد. بالنسبة المهم هادو هما الروتين. كنغسلو بال gel nettoyant ديالنا، après كنديرو l'eau tonique سوا هذا سوا ماء الورد. après كنديرو اي حاجة مرطبه، الا كنا بالليل مرطبه ما كنديرو هكا ديال تحت العينين، مرطبه ديال الوجه، وما نساوش العنق. الا كنا بالنهار راه من كنديرو الترطيب كنديرو l'écran solaire ديالنا. من بعد غنهضر لكم على واحد la gamme ديال Ordinary.